قطعت. نار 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 نار، وهج حرارة، حتى المي نار، بركان شرارة. جون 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 جون، صوتك وصل لآخر الحارة. خير؟ ولك من وين بده يجي الخير؟ قول لي من وين؟ وهالوطن بحب الصيف، من وين بده يجي الخير؟ افتح لي طريق، بروح لحالي. كسرت ايدي على وجهه هالواطي، وين والله اشرب منها. الله لا يرده، بستاهل. اهلا وسهلا، كيفك؟ اهلا وسهلا، تفضل جوا البوت، تفضل. كيف حالك؟ اخبارك؟ والله هلا اسمحي لي بدي اطلع، والله الاولاد نايمين وجوزي من الصبح خليكي. ما اكلت ما طعميت والله، ما شربتي قهوة. بالله عليكي خليكي، الله يرضى عليكي، خليكي بالله عليكي. يا الله اقسم بالله والله العظيم الممدوح. وانت ما بتعرفي قصته. لا والله، شو قصته؟ ضل يتجوز ويطلق، يتجوز ويطلق، يتجوز ويطلق. لا حول ولا قوة الا بالله. ولا هدى بنت اخته. شفتي بنت اخته لاحمد؟ ما هي هاي اللي بحكي لك عنها. يا حرام شو صار فيها، يا حرام. اطلع شوف الخزانات وين وصلوا، بسرعة بسرعة. فوق النص بشوي. يعني كم شبر يابا؟ ما عديت. ليش ما عديت؟ عد يابا، اطلع عد. 3 شبار. يعني خلينا نعتبر هي الخزان، عديت انت 1 2 3 من فوق. ايوه. طب ومن تحت يابا؟ ما عديت. اطلع عد، بده يجلطني هالولد. 1 2 3 4، 4 هون و7 قبل، هي 12. خلص 4، 4 شبار من تحت يا. يعني بصفي عندك 3 شبار من فوق و4 شبار من تحت. ايوه هي هاي. ليش طيب هيك؟ والله ما بعرف. والله يابا فرفضت روحي، لو طلعت انا اشرف لي. تعال تعال.